يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم وصلتنا رقاق الشوفان الأوكرانية. شوفوا لي بلد المنشأ أوكرانيا، فشي خرافة. كان يباع 3000 دينار 400 غرام. الناس اللي تريد تنزل وزن، ناس تريد اللي يسوي رجيم، فأفضل نوعية لكم هو هذا رقاق شوفان، صار ب1000 دينار بس، 400 غرام ب1000. بويه شوفوا له هاي الناس بيها ست قطع، هاي جلافه اصلية بيها ست قطع، الناس جاي يبيعونها ب1500 على اساس القطعة بربع، وناس بيعها اهل العروض يبيعونها ب1000 دينار. هاي احنا بعنا اثنين ب1000 وربع، اثنين ب1000 وربع، يعني القطعة ب 750، اثنين ب1000 وربع. خليط الكيك اليوم وصلنا خليط كيك باربع الوان لو خمسة انجليزي، خليط كيك انجليزي بعناه اثنين ب1000 وربع. ابوي هاي قنبلة بالقران، كان هذا ينباع 3، 3.5، هذا انجليزي. شركة نستله نسكافيه، شركة نستله، كان هذا الباكيت ينباع ب2.5، حاليا ب1000 دينار بس، بست قطع 180 غرام بس. اقوى نوعية بالسوق هو هذا ابوي انجليزي. تجون واهلا وسهلا بكم، مجمع فس ونص للعروض الخاصة.